السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، مشاهدي ومتابعي قناة الزعيم كار. أهلا وسهلا بكم في فيديو جديد. معانا النهاردة تشكيلة جديدة من السيارات المستعملة. أسعار العربيات اللي معانا النهاردة بتبتدي من 45,000 جنيه. معانا عربيات أوتوماتيك ومانوال إن شاء الله تعجبكم. أول عربية معانا النهاردة لادا مصري 2107. العربية موديل 2010، يعني موديل عالي. صاحبها بيقولك لسه طالعة من عمرة وسوكرة وبوهية جديدة. فيها رخصة لغاية شهر 4 اللي جاي. الدواخل بتاعت العربية فابريكا ورشة كلها من بره. العربية فيها فرش جلد حالته ممتازة، مفيهوش أي خربوش. الكاوتش بتاع العربية حالته 70%. العربية فيها بطارية جديدة. العفشة بتاع العربية برضو جديدة. كل الإعدادات بتاع العربية شغالة. العربية السعر المطلوب فيها 45,000، والمعاينة بتاع العربية هتبقى في الإسكندرية. وصاحبها بيقول لك البيع هيبقى بعد مسجل، وبيقول لك هو هيرخصها مرور الإسكندرية. انت طبعا لو لحقت ان انت تاخدها قبل ما يرخص هتنقلها طبعا على حسب محل إقامتك، انما لو استنيت شوية هو هيرخصها مرور الإسكندرية. رقم التليفون ان شاء الله هتلاقوه في الوصف اسفل الفيديو. اللي مش عارف يوصل للرقم يكتب لي تعليق وان شاء الله هرد عليه في اسرع وقت. معانا بعد كده شيفروليه اوبترا. العربيه موديل 2007، كامله اوتوماتيك. العربيه الرشه كلها من بره ما عدا السقف بتاعها فابريكا، والدواخل بتاعت العربيه فابريكا. العربيه مرور القاهره، فيها رخصه سنه باسم المالك. العربيه اوتوماتيك، فيها 4 ازاز كهرباء ومرايات كهرباء. طبعا العربيات الاوبترا دي بتنزل بدون وسائل امان. العربيه الكاوتش بتاعها حالته كويسه، بطاريه حالتها برضو كويسه. السعر المطلوب في العربية 185,000، والمعاينة بتاع العربية هتبقى في الزقازيق. رقم التليفون إن شاء الله هتلاقوه في الوصف أسفل الفيديو. أنا بعد كده شيفروليه لانوس موديل 2010. الدواخل بتاعت العربية فابريكا ورشة من بره ما عدا السقف بتاعها فابريكا. العربية ما شاء الله حالتها ممتازة، فيها كاوتش جديد، فيها فرش بلادها. التكييف بتاع العربية تلاجة، فيها باور وفيها سنتر وفيها ازاز كهرباء. فيها انذار، فيها رخصة سنة مرور المحلة الكبرى. العربية حالتها كويسة، مش محتاجة أي مصروف، ده طبعا على كلام صاحب العربية وأنت لازم تفحص وتكشف. السعر المطلوب في العربية 127,000. المعاينة بتاع العربية هتبقى في كفر الشيخ. رقم التليفون إن شاء الله هتلاقوه في الوصف أسفل الفيديو. اللي مش عارف يوصل للرقم يكتب لي تعليق وإن شاء الله هرد عليه في أسرع وقت. معانا بعد كده هوندا سيتي موديل 2004. العربية كاملة أوتوماتيك، الدواخل بتاعتها فابريكا. رشة من بره نظافة ما عدا السقف برضو بتاعها فابريكا. ماشية على عداد 300,000 كيلو. العربية فيها ستاير خلفي وجانبي مظبوطين على الرخصة. فيها 4 ازاز كهرباء، التكييف بتاعها تلاجة. فيها باور وفيها سنتر. العربية فيها كاسة تاتش 5.5 بوصة. فيها طقم جنوط سبور، الكاوتش بتاعها حالته كويسة. السعر المطلوب في العربية 160,000، والمعاينة هتبقى في القاهرة. رقم التليفون برضو إن شاء الله هتلاقوه في الوصف أسفل الفيديو. اللي مش عارف يوصل للرقم يكتب لي تعليق وإن شاء الله هرد عليه في أسرع وقت. العربية اللي معانا بعد كده شيفروليه نيو اوبترا موديل 2015، فابريكا بالكامل بره وجوه. ماشية على عداد 160,000 كيلو. فيها رخصة لغاية شهر 4 اللي جاي. العربية الفئة التانية مرور القاهرة. صاحبها بيقولك برضو مستعد للكشف في أي مركز فحص. المعاينة هتبقى في كفر الشيخ. العربية فيها فرش بلادها الأصلي حالته ممتازة، وفيها طقم جنط وفوانيس شبورة. السعر المطلوب في العربية 255,000. رقم التليفون إن شاء الله هتلاقوه في الوصف أسفل الفيديو. معانا بعد كده هيونداي الانترا الجمل موديل 2011. العربية كاملة اوتوماتيك خليجي، فابريكا بالكامل بره وجوه. رشة بس حزام نظافة. العربية فيها ايرباج وفيها طارة مالتي. العربية فيها كاسة تاتش وفيها كاميرا خلفية 4K. فيها طقم جنوط سبور امريكي. ماشية على عداد 175,000 كيلو. صاحبها مركب لها لسه 4 فرق كاوتشات جداد، ومغير لها العفشة ورا وقدام، وعامل لها سيرفيس كامل. يعني اللي هياخد العربية ان شاء الله مش هيصرف عليها جنيه، وده طبعا اللي هيبان في الفحص. العربية فيها رخصة سنة باسم المالك مرور المنزلة. السعر المطلوب في العربية 268,000. المعاينة بتاع العربية هتبقى في القاهرة. ورقم التليفون هتلاقوه في الوصف ان شاء الله اسفل الفيديو. العربية اللي معانا بعد كده سكودا اوكتافيا A5 موديل 2006. العربية تاني فئة، رشة من بره، الداخل بتاعتها فابريكا. فيها رخصة سنة مرور المنصورة. صاحبها بيقولك العربية سليمة، مش محتاجة غير شوية بس الصيانات العادية. الكاسب بتاعها تاتش اندرويد، فيها طارة مالتي. العربية التاني فيها زي ما قلنا اوتوماتيك. العربية السعر المطلوب فيها 245,000، وهي ماشية بس على عداد 307,000 كيلو. انا شايف العداد كبير شوية. والمعاينة بتاع العربية هتبقى في مركز طوخ. رقم التليفون ان شاء الله هتلاقوه في الوصف اسفل الفيديو. معانا بعد كده شيفروليه نيو اوبترا موديل 2015. السقف بتاع العربية فابريكا والدواخل بتاعتها فابريكا. العربية ماشية على عداد 140,000 كيلو. فيها رخصة سنة. أعلى فئة فيها فتحة سقف وفيها فاميه مظبوط على الرخصة.
العربية مرور القاهرة وحالتها ممتازة، وصاحبها بيقولك مستعد للكشف في أي مركز فحص. المعاينة برضو بتاعت العربية هتبقى في كفر الشيخ. رقم التليفون إن شاء الله هتلاقوه في الوصف أسفل الفيديو. والسعر المطلوب في العربية 242 ألف. العربية اللي معانا بعد كده رينو نيو لوجان موديل 2016. العربية فابريكا من بره السقف والشنطة والكبوت، يعني رشة الجنبين، والدواخل بتاعت العربية فابريكا. العربية فيها 2 إيرباج، صاحبها أول مالك من الزيرو. فيها الكتالوجات، ماشية على عداد 120 ألف كيلو، صيانتها كلها منتظمة في التوكيل. العربية حالتها ممتازة، موتور وفتيس وعفشة حالتهم ممتازين. التكييف بتاع العربية تلاجة، فيها باور وفيها سنتر. فيها كاوتش جديد وفيها 4 ازاز كهرباء. فيها صالون الفابريكا. فيها كاسة بلوتوث ورخصة لغاية آخر السنة دي مرور المعادي. السعر المطلوب في العربية 220 ألف، ورقم التليفون إن شاء الله هتلاقوه في الوصف أسفل الفيديو. العربية اللي معانا بعد كده شيفروليه كروز. العربية موديل 2015. من بره السقف والشنطة والكبوت فابريكا، وهي رشة الجنبين بس، والدواخل بتاعت العربية فابريكا بالكامل. ماشية على عداد 120 ألف كيلو. فيها رخصة سنة مرور العجمي في الإسكندرية. العربية ديت كاوتش جديد وبطارية جديدة. فيها طقم جنط. فيها فرش جلد حالته ممتازة، 4 ازاز كهرباء ومرايات كهرباء. العربية اوتوماتيك. السعر المطلوب في العربية 260 ألف. رقم التليفون ان شاء الله هتلاقوه في الوصف اسفل الفيديو، والمعاينة بتاع العربية هتبقى في الإسكندرية. معانا بعد كده نيسان صاني موديل 2016. العربية كاملة اوتوماتيك، فابريكا بالكامل بره وجوه. رشة داير رفرف فقط، الباقي فابريكا. فيها رخصة لغاية شهر 11 2023. ماشية على العداد 130 ألف كيلو. العربية بحالة الزيرو باسم المالك من الزيرو. المرور بتاع العربية مرور محرم بيك في الإسكندرية. العربية السعر المطلوب فيها 255 ألف، والسعر ده قابل للتفاوض. فيها كاوتش جديد وفرش بتاعها حالته كويسة. رقم التليفون ان شاء الله هتلاقوه في الوصف اسفل الفيديو، واللي مش عارف يوصل للوصف يكتب لي تعليق وان شاء الله هرد عليه في اسرع وقت.